شاغين، يعني بونجور. بونجور. بونجور يا فندم، اهلا وسهلا. من فضلك اقدر اشوف العقد الالماظي في الفيترينه؟ بكل ممنونيه. على كل حال انا احب ان البيه جوزي هو اللي يتفق معاك على الثمن، تسمح تيجي معايا العياده؟ يا روحي عليها، بتمثل باعصابها. انا خايف عليها قوي من التمثيل باعصابها. ايوه دي بتبقى غايبه عن الدنيا زي اللي يكون جتتها مش خالصه. يا ساره برنار. يا سرايا حرام عليكي، خليها مندمجه بدورها ما تبقيش مؤذيه. على كل حال انا احب ان البيه جوزي هو اللي يتفق معاك على الثمن. ثمن؟ دي باين عندها لطف. يا خساره. المحل بصاحب المحل تحت امر. احنا هنا حانوت الانفوشي. ماما عندك؟ ماما عندي؟ لا ما وصلتش. هو انتوا هتبعتوها؟ على كل حال انا احب ان البيه جوزي هو اللي يتفق معاك على الثمن. اصل جوزي عنده محل مجوهرات كبيره قوي، اعرفك بالجوهري كبير محسن كامل. جوزي الدكتور سامي المنفلوطي. الست بتاعته مشيت من الصبح. ايه مشيت واخد العقد معاها؟ مراتي ولا مراتك؟ مراتك انت. لا مراتك انت. مراتك انت. الله، انت بتعمل ايه يا نار؟ الحولي الشيخ الفلوس الهرب. لكن ضحكتك هي هي والنبي تضحك يا استاذ. لا يا سيدي، الضحك من غير سبب قله ادب. مش عاوز اوصلك حته ومش عاوزه تنزلي هنا. تبقي عاوزه ايه؟ ابقى عايز افضل معاك. يا سلام على النباه. يا الف اهلا وسهلا. شغلت بعين ناديت بعين من عين لعين بالنظرتين ضيعت قلبي معرفش فين. انا ماليش اهل هنا، انا مقطوعه من شجر. مش كنت هتنزلي في الكندا؟ كنت اتخضيتي ولا ايه؟ ايوه. ربنا يجعل كلامنا خفيف عليهم. قلت اخدها احسن. احسن عملت طيب. اصبح على خير. وانت يا بنت الايه؟ ايوه بس رحله اسكندريه وسختها قوي. وسختها قوي؟ قوي ازاي يعني؟ انت لقيت فيها حاجه؟ امال لقيت ايه؟ بقعه كبيره جدا. بقعه كبيره جدا؟ لا بسيطه بقى. على رايك بسيطه. ايوه. اغمي الحب اللي يحير ويخلي الحال يتغير لبنان يا اللي الدواء. دي هتلهلب لما تعرف انه حب غيرها. النار هتولع فيها. وترى لو وقف شويه يعملوا فيها ايه؟ ربنا ما يوريك. يا تأبيده يا شنقه على طول. يا عيني على بختها الاسود، يا خساره شبابها. انا هتجنن. مش عارف مين حط لي العقد في جيبي امبارح وانا جنب الاتوبيس. اندمجت في الدور ودخلت محل جوهرجي حقيقي وسرقت العقد وانا مش دريانه بنفسي وفاكره اني بمثل. انت حبيت. ايوه حبيت. جد حبيت. والله حبيت. ايه الخفه دي كلها؟ لقيت الغزال ده فين؟ في الطريق الصحراوي. الغيره ليه والحيره ليه؟ نظبط الثعلب والحربايه. انت دمك خفيف قوي النهارده. الو استاذ وصفي، استاذ عادل موجود عندك؟ ما جاش خالص. بس يا بنت الحلال احلف لك بايه ان حبي لها تمثيل في تمثيل. حفله او هخليه هو اللي يسيب التياتر. شوف انا فين هو فين؟ هو الحب يا ناس بالقوه ولا خناقه بين العاشقين؟ عد النص ريال علشانك تجيب جبنه وطعميه. خليه عشانك. وبعدين معاك يا حبيب. افتكرت اني حبيبك؟ عقلك رجع لك؟ سلامة عقلك، أنا كنت بكلم خطيبي. لا ابعد بقى بلاش شقاوة. يمكن مش خايف، ولاد الحرام كتير، لازم حد وقع بينك وبينه. أصل أنا بكرة هتجوز ميمي، فقلت نعملها حفلة واحدة علشان أفرح أنا كمان بحليب. دي كلبشات المحبة والإخلاص أحسن، تهرب مني المرة دي كمان. موتني من الضحك يوميها يا حبيبي، من كتر ما اندمجت في التمثيل خرمت في رواية غرامية فيها أسبرين وكرامين. اسألي نانا، أول ما الوحدة تأمن وتسلمه قلبها على طول يجري ورا غيرها، مش كده؟ عاملينها مؤامرة، مفيش أخلاق.